Avoir mis un effort de plus باش qu'on arrive à 5 km. Une fois à عملنا دفاع. لحظة، بشوية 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 عشان نشوف. خلوهم وصل الفكرة. بشوية دقيقة. هو تحسين عملية تنسيق التدخلات وتنظيم التدخلات بين التجهيز ومختلف الأطراف الأخرى. حماية مدنيه. من حماية مدنية ومن دفاع. نتيجة لو كان يصب في الآخر بس ما نلقاوش espace، حاجة نحاولوا باش ندوزوا ال maximum. علاش قاعدين نعمل؟ سيد اكيد بالعام، شنو تقول للعباد اللي ينتقدوا في وزارة التجهيز ويقولوا ماهيش قاعدة تخدم؟ قاعدين نشوفوا فيكم في جولة ميدانية ونشوفوا في الاعوان نتاع الوزاره. يصوروهم، راهم قاعدين يخدموا. راهو انا نقول لكم المعدات اللي جبناهم بتاع التجهيز راهم متواضعين، لكن جبنا معانا المقاولات، حسسناهم من منطلق وطني باش يجيبوا الالات نتاعهم معانا. راهو هذوما فما تجهيز، ما عندناش برشا matériel وعندنا matériel قديم، لكن احنا جبنا معانا المقاولات اللي يخدموا معانا، قلنا لهم منطلق وطني تقفوا معانا، و les engins نتاعهم موجودين لهنا وقاعدين ها تشوفوا فينا ندوروا عليهم بالواحد بالواحد. الناس قاعدين يخدموا مجندين وهاني وحلوها الطريق. يعطيكم الصحة. الفايدة مغالطات هذه، علاش نرميو مسؤولية على بعضنا؟ رانا ما يجيش هكاك، احنا كلنا توانسه، راه تجهيز وامن وحماية وكل مع بعضنا. ما تسمعوش راهو كلام، هاو جينا sur place باش نراو وهاكم معانا، بربي يعيشكم، هاو باش نواصلوا زاد. يعطيك الصحة. هكذا والله يا 7 ايام كانت لنا الشر الى كليم، عاملين شوية محابس هكا خفاف وشوية مغرف لوح ناكلوا منهم هكا. لا، شوف هاي السلعة ندتني، تفرج، ندتني. والله العظيم باش يبيع علينا، ادخل شوف. بس فيها هاي. ادخل شوف، حلو، خليه يشوف. والله باش علينا سيد وزير. تنجمش البلد تنقص منه. نقصنا باللي نقصنا، حلو حلو، خليه يشوف. منه شويه. تفضل تفضل، ادخل شوف، تفضل تفضل، ادخل شوف، ادخل شوف الماء كيفاش يقطر علينا، مغرفه ما بعناهاش باش ناكلوا بها. وعندي ستة في العائلة نعيشوا من هدية، تفضل. واحد الى بها. تفضل. تفضل تفضل بابا. تقطر. هكا واحنا. باش تطيح، باش يغزل الماء، باش تطيح علينا، باش تطيح. لازم الثلج اللي فوق القلب وتنقصوا منه شوية بالبال. الله باللي نقصنا، باللي نقصنا. باللي. شوف شوف سيد الوزير، تفرج فوق منك، لا. إيه، لا، لا، ريتو. لا لا، من هنا من هنا، فرج من هنا، فرج من هنا. هذه وعندي فيها واحد من التجهيز، فهمني، السيد المعتمد، وقال لهم عملوا الامور. انا من 2005، هات نوريك الوثائق تو، من 2005. باش يعملوا لك؟ باش يعملوا لي مورانه مورانه على التراب باش ما يتيحش، كل مرة يتيح. حيط. حيط، اي، كل باش ما يتيحش. ها هي 2 متر، فهمتي، 4 متر ولا 5 متر باش يعملوا لي المورانه. هاكا الفرنانه هذيك قريب تتيح، الفرنانه كلها تمشي كلها، موراها ديار، مش كان داريان. نتكلموا ولا نخدموا؟ نحن طالبين من الاعلام وطالبين من الناس اللي قاعدة تتكلم sur photo تجي sur terrain تشوف. شوف بركة جي يعدي، ما مش يعدي نهار ونهارين. طالبين باش يعدوا بحذانا ساعتين، طالبين باش يعدوا بحذانا ساعة وساعتين برك، لان الزبناء تعنفت، الزبناء ضربت، الزبناء تصرفت من وزارة التجهيز وخاصة من الادارة الجهوية التجهيز. رانا عاملين اكثر من المستحيلات. شكون اللي عنف فيكم؟ Partout partout، الناس كل partout. طب شكون حتوصل يهيج علينا في الاذاعات، في التلفزة يهيجوا علينا؟ راهو ماهوش معقول، راهو عيب يا مدام خويا، راهو عيب، راهو اللي قاعدين يعملوا فينا راهو ماهوش باهي بالطريقة هذيك. اللي يحب يجي قاعد في ال fauteuil يجي معنا سوايع، ما طيبين حتى شيء. ثم ناس في ديارها وفي التلافز في الدفء، يجوا يشوفوا الناس، وخاصة بالله يقولوا لنا tout ce qui est conducteur d'engins ما يكلمهمش. ثم équipe stratégique قاعدة تمشي في الامور، خلينا نحن نمشوا كل شيء، قاعدين نمشوا ونحن قاعدين نعرفوا طرقات نحلوها، ما نجموا نحلوها، ما نجموش، لازم العباد الكل تصبر معنا.